Hallo, liebe Deutschlerner, wir sind Gisela und Jermin. Wir möchten euch heute nochmal an unsere Bücher erinnern, die wir gemeinsam erarbeitet haben auf Deutsch und Arabisch, zusammen mit noch zwei anderen Übersetzern, mit seiner Schwester Yusa und mit Omar Aldana. مرحبا اهلا وسهلا فيكم. اليوم جينا لكم هيك بفيديو صغير جدا واللي هو رح نذكركم شوي عن الكتب اللي هن عند ايز بمساعدة ثلاث اشخاص ترجموهم، انا واختي يوسف وقرايبها الانسه جزيرة عمان. Diese zwei Bücher beinhalten alle 500 Wörter im Wortschatz A1. Sie können also zum Beispiel, es sind die gleichen Wörter, die auch in den Videos erscheinen. Sie können also die Wörterliste hier lesen und das Video dazu anschauen und hören, wie die Wörter klingen. ما حكيت بس زي رح نذكر شوي كتبنا الرائعه اللي عملناها انا وياها. الكتب رح تكون جدا جدا مفيده لانه بداخلها كل شيء، المحتوى اللي عملناه بتلاقوه بلاي ليست تبع الاينز كلياته موجود، في 500 كلمه تقريبا حكيناهم كلياتهم بالفيديوهات. بتقدروا جدا بكل بساطه انكم تفتحوا الكتاب تشوفوا مثلا باي موضوع نحن باي درس وبتشوفوا شو عم نحكي نحن، مثلا دسبوخ الكتاب، فبتتبعوا معنا انه كيف عم تنقرا، كيف عم تنلفظ، وتسمعوا كيف طريقه الحكي تبعها مع امثله عليها والى ما هنالك. بالكتاب كمان في تمارين للكلمات، يعني على سبيل المثال في جمله او حتى نص هيك مكتوب وانتم بتملوا الفراغات تشوفوا شو الكلمه المناسبه لتحطها. في جمل جدا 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 بسيطة وهي خصوصا لهذا المستوى الـ A1. كمان في عندك قصص، يعني قصة بآخر كل درس، بآخر كل درس في قصة بتقراها كمان جدا حلوة وممتعة وكلمات بسيطة بتتعلم منها كثير شغلات. Es gibt Teil 1 mit den Themen Essen und Einkaufen, Behörden, Arzt und Gesundheit, Wohnen, Zeit, Schule und Arbeit. Teil 2, Plätze in der Stadt, Kleidung, Medien, Verkehr, Geld und Bank, Freizeit, Reise und Wetter. مثل ما حكيت الانسه جزيره، القسم الاينز مجزء لجزئين مشان تكون هيك سلاسه وما تحس ضغط كثير على الطالب او للمتعلم بالاحرى، ف وبعده يعني مواضيع مختلفه ومهمه، مثلا مثل البنك، المدرسه، مطعم والى اخره. جدا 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 رح يكون مفيد للاشخاص اللي مثلا مستواهم تخطى يعني جدا شهير قواعد يضبطوا وضعهم وكذا، عندهم كمان بأينز بعد كثير داس هذا قلبه قواعد تبع من ايز البي ايز، كمان فيه معه مع شرحهم، كمان لا تنسى مع شرحهم بالعربي مشان بطريقه سلسه وبسيطه مشان الشخص مباشره يفهم شو هاي القاعده وشو بتحكي وكيف تقالي التطبيق او كذا وكذا وكذا، بجدا بطريقه جدا جدا بسيطه. كمان في تمارين موجوده كمان بتقدروا تشوفوها وتحلوها. Es gibt viele Übungen. Hast du das schon gesagt? Ja. Es gibt Tabellen und Erklärungen. Ja. Und es gibt die Lösungen hier. Wenn jemand allein lernt, dann kann er schauen, ob das die Aufgabe richtig war oder nicht. Da hat man gesehen, dass man in der Nähe des Kitabs die Lösungen findet. تشوف الحل وأساس ترجع خلص حلوها أول شيء، شوفوا جربوا حالكم بعدين روحوا على آخر صفحة شوفوا حليت صح حليت خطأ. واحد ما بيتعلم غير من خطأ. فتمام، هذا هيك كان تذكير صغير عن كتبنا. في شيء ثاني أنسى كثير؟ Ja, ich muss noch was sagen, und zwar bei der Übersetzung haben drei Personen mitgeholfen. Wenn nicht, dass jemand beleidigt ist. Also das ist Yamin und seine Schwester Yusa und Oma Aldana. كمان بتلاحظ انزل ثلاثي ساعدوا ترجمة الكتاب، انا واختي يسر وعمر دارا
كمان قرايبها لانسي كزيلا كمان هو بيساعدنا بترجمة الكتب، فكثير كثير كثير راح يكون مهم ومفيد لكل الطلاب. بتمنى يكون عجبكم هذا هيك الدرس الصغنن او درس الصغنن الفيديو الصغنن وتستفيدوا منه ان شاء الله. وهمينها بتلاقوا الروابط تحت الوصف باسعار منافسه. سلام. مع السلامه.